السلام عليكم ومرحبا بكم، نهاركم زين ان شاء الله. معكم ريم خالدي وفيديو جديد وجولة مفصلة لأروقة القصبة العتيقة الجزائر العاصمة، تكملة للجولة اللي درناها كيف كيف لضريح سيدي عبد الرحمن في الفيديو اللي فات. نكملوا طريقنا الأحياء القصبة التاريخية. يلا نصلوا على النبي عليه الصلاة والسلام ونبداو الفيديو نتاعنا تاع اليوم، فرجة ممتعة. هادوك groupe اجانب تاع السياحة، وهذا شغل مطعم تقليدي، هو يقدموا لاتاي والقهوة تقليدية، surtout اتاي، اتاي عاصمي تقليدي. اقعد هنايا اللي تتعلم anglais وتتعلم français وتتعلم تخدم ال guide. ال vacances تاعهم كاع هذه هي خدمة. زعما 17 مليون ونص 200,000. La pointe نزيد نكمل. اه زيدي حفظي كاع. ميرسي، شكرا. واش ديتي واش تقال انت الصحبات تاعك تبيعيهم؟ هادو دراري صغار اللي تلقاوهم في الطريق يخدموا ال guide، يعني الوحدين كي ما يعرفوش تكونوا هكا جايين يوروكم الطريق، يدوكم حافظين كاع البلايص ويعرفوهم ويعرفوا الطرقان ويديكم وين ما بغيتو. تلقاوهم سوا في الطلعية، يعني قبل ما تطلعوا كاع الفوق تلقاوهم تحت مستفين ويتسابقوا، كل واحد يحبوا، يعني دايرينها مهنة يخدموا بها في ال vacances بال week-end، يعني الجمعة السبت كي يجوا ما يكونوش يقراو دايرينها خدمة. هذه هي دوك تشوفوا هادو دراري صغار اللي يحبوا يخدموهم، تعطي لهم واش كاين مساكين يطلعوا معاكم ويوروكم كاع الطرقان اللي ما تعرفوهمش. تي عمر، علي La Pointe، حسيب بوالي، بوحميد محمود، هادو هما الربعه اللي ماتوا هنايا، ماتوا في دار بوعلام مساوي. هذا بوعلام مساوي هذه هي الدار تاعو، خباو فيها خيرها باش يتخباو فيها. هنا عندك طلع زو 25 18 وهذيك هذه هي الدار تاع عمر اللي اسموها دار المحروسة. هذا الباب تاعها هكذا. وعلى سماوها La Pointe؟ بزاف اسمها La Pointe، من تما كلها سماوها علي. سماوها علي La Pointe. وهذا عمر محمدي محمود زايدين في القصبة دافنينه في القطار، علي La Pointe زايد في مليانة ودافنينه في القاف العالية، حسب بوع اللي زايدة في شلف ودافنينه في سيدي محمد في بيت. في باب. ميرسي وليدو، صحيت، الله يحفظك، صحيت. يقولوا لي عارف. جوج ديور ماتوا 22 مساكن، يعني ماتوا ما داروا والو، كانوا راقدين، طلقت البومبه تاع المولى قاضيه هذه طاحت واللي موراها طاحوا زوج ديور. وخد اخرين. وهذا علي La Pointe. Voilà علي La Pointe. هاي الهضرة يا مدام، الانسان كي ياكل يعرف واش ياكل. واش راه ياكل؟ Voilà هو. هو يقول لك علي La Pointe وليد La Pointe هنايا. Mais هو هو زايد في مليانة. في مليانة، خمس مليانة، d'accord. في مليانة كاينه حومه واسمها La Pointe. سبحان الله، هو تو انا حاسبين اللي زايد هنا. زايد. حتى قال لهم، هو قال لهم يا خوتي انا مانيش من العاصمة. Voilà هو. انا وليد مليانة باش عرفنا بلي. كيما حاسبه مشلف، non؟ حاسبه شلفاويه. شلفاويه، وعمر صغير. تاع عمر، تاع عمر. تاع عمر. كيما خويا سيف سعدي اسمه ياسف، ياسف هو ياسف عمر، خويا سيف وليد اختي ياسف سعدي. تي عمر. تاع عمر، oui. Parce que ياسف يعطيلو على خاطرش اللي يكتب على La Pointe هو الكتاب. على La Pointe ما يقرا ما يكتب. Alors ياسف سعدي كيف باه يجيب وليدو يعطي له الكتاب هذا، هاوليك واش كتب العشية. عمر، voilà اللي كان يبيع les journaux يعطيهم البراوات. باش يجوزوا كذايا باش ما كاش اللي يديها فيهم. Voilà، merci. Alors. رشيد خرباش. 168 عوينه قصبه، 168 عوينه، ديك بقاو ثلاثة ولا اربعة ابوندوناهم، بقات هذه باش معنا كان عين زوقان بجباه عوينة ملحة وعين سيدي رمضان، بقاو خمسة عيون هذا ما كان. وكان العيون اللي داخل الناس ما تعرفهمش، خاطر ابوندوناهم. اسمها هادو جاب طريقه كبيرة، هاد الطريقة هادية وهادي وين نسكن عليها La Pointe، c'est la plus grande rue ريال في القصبة. الاخرين كاع زناقي صغار. هادو كبار. كاع. هادو الكبار كان فيهم ال commerce، كان فيهم الناس كيجيو الحمالين اللي يخدموا الصبار، الصناعيه، فهمتي كيفاش؟ الله يبارك. خدمة فيها. Histoire. التيخ تاع واد ريوي ويروح للانجليز، الالمان، تسمى فرنسا كنت تديه منه، ما كان لا Amérique latine لا والو. عايشين ما على بالهمش بهاد. الناس كان le meilleur واد رهيو، كان le meilleur بطيخ في le monde. الله يبارك. باش نعطيها لك قاعده، كان يروح منا، كان الجزائر كانت le grenier de l'Europe، كان يروح منا يجيبوا. اللي طولتوا يزيد يشوف. واو، نحاس نحاس يا اخي. قلت حاجة ما عجبتنيش. الله يسلمك. قلت حاجة ما عجبتنيش. شكون زعفك عميمة؟ شكون؟ ما عجبتنيش، غير لازم تتعلم تهضر مليح. كي تشوفي، pardon. صح. واحد ما كاينش اصلا الوقت هذاك. كي داير هذه عائلة كي تخرج لك من ما ندخل. هذه هي خدمتهم، نحاس نحاس. هنايا je crois راح تشوف. مرحبا madame. Allô، bonjour. تاريخ كاع عندك مدام. إيه، الله يبارك. واو، تعرفي شوية القصبة؟ القصبة؟ Oui. Pas trop، non. يا خا حكمت لي كاع هاد longueur وتقولي لي non. الله يبارك، ما شاء الله. ميرسي. Oui، الله يبارك. البهجة في l'assiette. Voilà، ما شناش. مسكين الحمار. خدمتو هذاك. ايه، انا نقول لهم يعطوني نركب فيه شوية قبل ما يستنى ورا الجزيره. فرج، non. على بالك بلي الدنيا اللي تخلص وهادو كاع. علاش نهار نشوفوا في الحمار في القصبه؟ حنا في القصبه شوف فين يرفدوا، خاطر كاين تشخانو. كاين تشخاني، ما نقدرش ندخلوا الكوامل. الكماين ولا طوموبيلات ولا. يجوا بزاف les touristes هكذا، باش لازم علينا Voilà. الدقيقة لازم تنقوا البلاصه. كل جوج سوايع نجو. نجوزوا عليه، الله يبارك، ما شاء الله. منا الفتحة جيبي، ومن بعد كتندوه كي يكملوا كاع الخدمه، حطوه ال colis. حطوا له الماكله. حليب فيها. Bien sûr. الله يبارك. غسلوا له. حطوا له الماكله، حطوا له الشعير، بعد حطوا له القرط هذا. القرط والماء. والماء، من بعد نخرجوه يشرب الماء. ومن بعد عاوتاني تعاود يروبروني الخدمه. يفيريفوه est-ce que كيفاش راهو لا يخرج لا ما يخرج، ومن بعد عاود يولي للخدمة تاعو. الخدمه. ربي يقدركم وربي يقدروا. ربي يحفظك. امين ربي، ميرسي. اليوم نظافه، الله يبارك، ما شاء الله. وهادو تاع، voilà، merci. انتم تاع الحايك تاع، d'accord. واو، الحايك والعجار، الله يبارك. هنا يخدموا خدمة تاع اليد. كاع هادو خدمة اليد مدام. اليد avant. Oui. هذيك 50,000. كي الحوت. وين؟ في الماء نخرجوا. العين مزوقه هكذا يا اخي. مزوقه. voilà، الله يبارك. اروح. هاي هادي تالية، صاي خلاص، اروح. تمشي، قلت لها نمشي، انا نمشي. بصح ما فيها والو، فيها غير الدروج تاع تغيير. رائحة تاع الشكشوكة، قلنا نحنا فطرنا ولا غير تشفاو عليها. ما قتلناك ما والو. روح مين نطلعوا la terrasse منا. واي واي واي. هيا، ما لقيناهاش، نعاودو نكملو نهبطو. صاي، راهم دايرين مرشد. And this way, please. Pardon. Farah. Oui. D'accord. هذه كيما راهي اللي يسمع. هذا وين هو ديسيني العلام تاع الناس. D'accord. الدروج تاع شويه تاع بزاف. يعطيك un endroit encore. D'accord, allez لحقهم، انا راني راك. لا، اصبح البهجة. لا لا، سيدي رمضان. قولي شنو؟ قولي سيدي رمضان، سيدي رمضان. نظرة يا مدام. ندرة. نظرة نظرة تاع الصح. الله يبارك. قولي برك وين هاي. Pardon. الجمعة على غالب والله كاع. على روحك، شكون اللي يشدك؟ OK. ما تجيبش من البلاصه مش من كون جينا برا. صحيتي، نهار مليح. بالجمعة c'est mieux. فرغه جبت سيمانه يا سي. الله يا ربي، بسم الله، واو. صحيح، تما تقدر بين درجات. OK، الله يحفظك، ميرسي. واو. جزنا منا، non si. Mais la terrasse, elle est plus. مادام تطلع الفوق، مادام تزيد تبان plus. حاجه باينه، voilà. كلش، شوفي كلش قدام. Voilà. Mais البارح كاين واحد شويه les touristes، كان بزاف les touristes. D'accord. عندكم un des plus grands et le plus connu restaurant au monde, je parle pas de l'Algérie, au monde, là c'est celui-là. هدايا à la rigueur هادي كيما دير هادو les jeunes filles, peut-être vous connaissez pas, mais d'accord. ها روحي jeux internationaux. Voilà. انا هضرنا هذا غير la semaine dernière جا, on a profité. حسن كشاف. جا تما تصور هنايا. دوك انتوما حبيتو تحوسوا القصبه، دار علي la Pointe، Oui. العميه وكم لي طول. الله يبارك. Ou voilà mes coordonnées. Voilà, la prochaine fois ان شاء الله، la prochaine نجو Surtout هكذا. le matin vers 10h, 11h, on fixe un rendez-vous, la plupart نقابلوا تحت في صحة شوية. D'accord. ونجو طالع. كاع. 2h, le maximum 2h, 2h30, d'ici تاع la Casbah كاع تشوفيها. الله يحفظك، merci. Allez. Bonne journée. Bonne journée, madame. السلام ورحمة الله. Très bien. هادو groupe اجانب تاع سياحه، les touristes، الله يبارك، يعني داروا كاع القصبه، وين ما ندورو نتلقاوهم. داروها مليح الله يبارك. نصيحة للناس اللي يحبوا يزوروا القصبة، ما يجوش بيوم الجمعة، الجمعة تقريبا كلش مغلوق كيما راكم تلاحظوا فينا. يعني اليوم هاد الجولة تاعنا جات ناقصة شوية، بزاف الأماكن تلقاوهم مغلوقين كيما قصر لالا حداوش، قصر الباي، دار تاع علي لابوينت، هادو بزاف اماكن تلقاوهم مغلوقين. ننصح الناس اللي يحبوا يجوا في وسط السمانه، يكونوا كامل محلولين وتلقاو الغاشي بزاف وما تتبحر لكمش. كي تجوا بالجمعة مع كل اسف تلقاو بزاف الاماكن. حنا رايحين نكملوا طريق تاعنا، هذا واش في جامع كتشاوا قواس وين ما كاين le bus والمترو. هذه هي الجولة تاعنا تاع اليوم والفيديو تاعنا تاع اليوم. نتمنى ان شاء الله يا ربي يكون عجبكم واستفاديتوا منه واستمتعتوا به. نتلاقاو ان شاء الله في نهار جديد وموضوع جديد. تحية ريم خالدي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.